السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس؟ كي درتو مع رمضان؟ غلبتو ولا غلبكم؟ عواشركم مبروكه بالصحه والسلامه. وتحيه للناس ديال الجاليه المغربيه وخوتنا اللي في الامارات والتوانسه والجزائريين، والمهم الناس كاملين داخل الوطن وخارج الوطن. مرحبا والف مرحبا بكم معايا في قناه اختكم حنان نائله. وترحب بزاف بالناس الجداد اللي انضموا للقناه ديالي، كنقول لهم مرحبا والف مرحبا بالناس الجداد والقدام طبيعه الحال. وفرح ليا كبير انكم انضميتوا للقناه ديالي وشرفتوني فيها. كنشكركم بزاف وكنشكركم على التعاليق الزوينه ديالكم اللي كتحفزني وكتخليني نزيد للقدام. كل ما قريت التعليق ديال اي اخت كنشكرها وكنقولها شكرا لك على المجهود اللي كتعطيني وقتك كتفرجي ليا في القناه ديالي وكتدعميني بالتعاليق الزوينه ديالكم وبالمشاهده. شكرا لكم بزاف بزاف، وكنتمنى تدوزوا هذا الشهر الكريم بخير وعلى خير نتوما وعائلاتكم ووالديكم. وعلاش لا واحد يدعي ولينا وليكم ووالديكم ووليداتكم. اللي عنده والدي الله يخليهم ليه، اللي متوفين ليه والدي والله يرحمهم ويرحم والديا، والوليدات الله يهدي وليداتنا ووليداتكم ووليدات الجميع. واليوم نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم حنان نائله. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقه ديال الريب والماكينه العجيبه اللي ولات كتسهل عليا الريب حتى هي غادي نشاركها معكم. علاش لا، ما غاديش نبخل عليكم بها ونشاركها مع الاخوات. والمهم هذه الطريقه البنات انا هي اللي كندير ديما ديال الريب حتى قبل ما ناخذش هاد الماكينه هذه. المفاجاه ديال الفيديو هي الماكينه فاش كنخدمو. كنت هذه هي الطريقه اللي كندير ليه، وكنغطيه بشي مانطه ولا شي حاجه، ولا كنديرو في البرمه ديال السكسو راه غنيه على التعريف كلشي كيعرفها. والمهم غادي ندخلوا نشوفوا الوصفه اللي غندير معكم اليوم ديال الريب. غنقدم لكم المقادير ديالها كما كتشوفوا. هانتوما عندي هنايا 2 لتر ديال الحليب البنات. عندي هنا 2 لتر ديال الحليب. بسم الله على بركه الله. بعدا نبداو بسم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. عندي قلت لكم هنايا كما قلت لكم البنات 2 لتر ديال الحليب والسكر البنات سنيده كيبقى على حسب الذوق. انا عندي هنا 4 ديال المعالق ديال السكر سنيده، وعندي هنايا 2 فانيات ديال الفانيات تاع التنسيم، وماشي الخماره البنات للتذكير. عندي الفانيا هنايا ماشي شي خماره ولا شي حاجه، انا كنديرو طبيعي ما كندير فيه لا خمارات لا والو. وعندي هنايا 2 كيسان ديال الدانون ديال البنات. ودابا غادي نرد هذا الحليب ديالي نحطو على البوطه حتى يفيج ان شاء الله يطلع البنات. وديك الساعات غادي نخليه يبرد بحال تيولي بحال بغينا نعطيوه للدراري الصغار ملي كنبغيو نديرو لهم الحليب ديالهم في البيبرونه ديالهم في الرضاعه. كان على داك القياس عاد باش كندير فيه هاد السنيده وندير فيه دالون وكنطربو، يعني طريقه اللي هي ساهله وبسيطه جدا جدا. وهذه هي الماكينه البنات كما كتشوفوا هانتوما. انا وليت كنديرو هنايا. كنت في الحقيقه قبل ما ناخذش هاد الماكينه هذه كنت كنديرو في هذا في شي طاسه، ولا كنديرو في الكويسات، ولا كنديرو في شي ستيله بلاطه ديالها، ولا في القرعات وكنسد عليهم وكنديرهم حتى يختمروا ليا كما كنقولوا كيتفاعل داك الريب. كنلوهم في شي مانطو شي بلاستيكه وكنحطهم في شي بلاصه اللي هي دافيه وكيطلع الريب ديالي وكيوجد. ودابا الحمد لله منين خديت هذه راه وليت كنديرو فيها. وغادي نشارك معكم الطريقه وانتم استعملوها فاش ما بغيتوها البنات غادي ديروها تجيكم هي هذه. المهم غادي ندير هذا الحليب من بعد ما يفيض غادي نرجع معكم ان شاء الله. ودابا البنات هانتوما كما كتشوفوا راه الحليب ديالي طاب وخليته حتى استعدل ولا في القياس اللي قلت لكم. بحال بغينا نعطيوه للدراري الصغار كنهز بحال هكا وكنجربوه هنايا تندير هكا بحال ما هكا كنحس به بانه راه هو هذاك. وعاد باش نصاوبو دابا غندير فيه هاد الفانيات هادو بجوج الزا فانيا بيضاء. وعاد غندير هاد 4 المعالق ديال السنيده حتى هما بحال ما هكا. غنجيب هاد الدانون ديالي ديال البنات فاني هذا ديال الدانون ديال البنات غنسوسو هنايا. يعني طريقه ساهله البنات، ماشي كندير واحد بارد وواحد سميتو، لا انا ما كنديرش فيه ديك الطريقه. كندير هذه الطريقه عمليه وسهله دغيا
دغيا كيوجد ليا، ماشي كنجلس كنطيب الحليب كامل صافي نخلط. جوج لتر ديال الحليب راه كندير فيها 2 كيسان ديال دانون، 2 فانيا، 4 المعالق ديال سميتو ديال سنيده. المهم الحلاوه راه كتبقى على حسب الذوق، وكاين كاع اللي ما كيلبيش فيه الحلاوه كيبغيه يجي محمض شويه. انا على حسب الوليدات راكم عارفين كيبغيو الحلاوه. ودابا غادي نخلط البنات كلشي هاد الخليط هكا بحال هكا، نجيب غير هكا. البنات اللي بغات تخلطوا في الخلاط الكهربائي تخلطوا، انا المهم كنخلطوا هكا بيدي وحتى في الخلاط الكهربائي راه كيطلع وكيجي حتى هو مزيان. المهم انا كنقول لكم الطرق كاملين، وانتم الطريقه اللي حبيتوها ديروها، يعني ماشي بالضروره انا كنقول لكم الطرق والطريقه اللي باش ما درتوها كيجي مزيان. ولا بغيتو كاع البنات ثاني واحد الطريقه اخرى راه كيجي واعر بزاف، ديروه في الترموس ديال الحليب اللي كنديروا فيها الحليب يبقى لينا سخون، هذيك غتشدوا وغديروا فيها الرايب ديالكم. ولا كان فمها شويه عريض بحال هكا، ما يكونش لكم الفم ديالها ضيق، وتسدوا عليها تكون كتشد السخونيه وتحطوها، راه كيوجد دغيا في رمشت العين كيوجد لكم الرايب ديالكم وكيجي رائع. المهم انا كنعطيكم كاع كاع الطرق البنات، والمهم نشارك معكم كاع داكشي اللي كنعرف راه نشاركو معكم. كيما نتوما فرحانين بيا راه حتى انا فرحانه بكم، وهادشي اللي كاين. ودابا البنات نتوما كما كتشوفوا تخلط ليا، غادي نجي غادي نصفيه هنايا في هذا الكاس باش نخوي. علاش بغيت نديرو البنات هنا؟ غير باش يجيني ساهل في الكؤوس ديالي منين بين نديرو ما يعذبنيش. وانا كنصفيه البنات على قبل الدراري، لانه على قبل ديك الفراره ما تكونش فراره ولا شي حاجه باش ياكلوا ليا. وعرفتوا راكم عارفين الوليدات كنديروا كلشي على حسب الوليدات باش ياكلوا لينا الحاجه، والدراري ما كتعجبهمش الفراره. راكم عارفين الوليدات، الله يخلي لكم وليداتكم، وهادشي اللي كاين. المهم انا دابا صفيت هذا القياس هذا، غرق ليا واحد شويه هنا معليش هكا، ما كتكونش فيه بزاف، غير انا كنحاول نحيد منه. ودابا البنات غادي نجيب هاد الكويسات ديالي بحال ما هكا. بسم الله توكلنا على الله، يا مسهل. هانتوما بطبيعه الحال البنات راه الكويسات كاملين راه مغسولين، حيت انا كاع هاد الايامات ديال رمضان في الحقيقه في الفطور كنديرو هاد الطريقه البنات. بعد الخطرات كندير هاد الكويسات هادو كنسدهم وكندير الماء طايب في القدره وكنستفهم هما في الكسكاس بحال هكا. هاد الكويسات كاملين كنستفهم في الكسكاس وكنخوي فيه في القدره الماء طايب، وكنحط الكسكاس بحال بغينا نقفلو سكسو وكنقفل عليها وكنغطيها، كندير عليه شي غطا هكا وكنرمي عليه شي مانطا وكنخليه ما حد داك الماء. ملي كتلقى الماء صلاح النبي راك برد ليك داك الماء كتعرف بانه راه الرايب ديالك راه موجود. ايوا غادي نشوف دابا واش هاد الكويسات غادي نعمرهم كاملين. المهم غنبقى بحال هاد الطريقه اللي هكا. المهم غنعمر الكيسان ديالي على القياس اللي انا بغيت، وملي نعمر الكويسات البنات غادي نرجع معكم. ودابا البنات هانتوما كما كتشوفوا الكويسات ديالي هانتوما كنعمرهم على هاد القياس. وباش زوينه البنات هاد الماكينه في الحقيقه راه عمليه كتغطي هاد الكويسات هكا. وصل عندي هانتوما تيبقاو مسدودين، وطيله بغيت نصيفطو لبنتي للمدرسه كيجيوني هكا مزيانين بصراحه. اللي بغى شي كويس كيهزو. ايوا غنديرهم هنايا بسم الله. كاينه البنات اللي فيها 7
4 الكيسان، وكاينه اللي فيها 12. انا عندي جات فيها 12. ايوا هو هذا كما كتشوفوا. وغادي نجي دابا غادي نشعلها البنات الماكينه ديالي، وغادي نخلي الرايب ديالي يوجد، ومن بعد ما يوجد ان شاء الله ويبرد غادي نشاركو معكم غير يدير يوجد ليا الرايب ديالي ان شاء الله، وغادي نرجع معكم في الشكل النهائي ديالو ونوري لكم كيجي. ودابا البنات انا رجعت معكم من بعد ما تصاوب ليا الرايب ديالي وجيت نوريكم الشكل النهائي ديالو كما كتشوفوا. هانتوما البنات كتيجي بهذا الشكل هذا. هانتوما كيكون لاصق. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم كما كتشوفوا. هانتوما البنات راه ما كيطيح ما والو، كيبقى هو هذا هو الشكل النهائي ديالو. قلنا هو البنات كيجي بحال هانتوما. ها مكيبقى ليه حتى شي حاجه. اليوم نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم شاركوه مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وجربوا هذه الطريقه راه كتجي سهله وزوينه. وكما كنقول لكم ديما البنات ما تنساونيش من التعاليق الزوينه ديالكم، وفعلوا لي الجرس، بارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء ديالكم، والكومونتير الزوينين ديالكم، وابوني البنات. ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، والى فيديو اخر ان شاء الله بالصحه والسلامه البنات.